السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. أهلا بيكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن طريقة علاج النحافة للأم المرضعة، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بيكم. تعاني أغلب النساء من مشكلة نقصان الوزن في فترة الرضاعة الطبيعية، خاصة إذا فقدت شهيتها وامتنعت عن تناول بعض الأطعمة ذات السعرات العالية أو الأغذية التي تحتوي على عناصر مفيدة للجسم خلال فترة الرضاعة الطبيعية. وفي الحقيقة إن الأم بحاجة إلى الطاقة لإتمام عملية الرضاعة التي تأخذ الكثير من جهدها وصحتها، لذلك يجب أن تتناول المرضعة كميات كافية من الغذاء تجنبا لتعرضها للضعف وفقر الدم وقلة كميات الحليب وقيمته الغذائية للطفل. لذلك سنقدم في هذا الفيديو بعض المعلومات المهمة التي تساعد في علاج النحافة للسيدة المرضعة بطريقة صحية. ونبدأ أولا بزيادة السعرات الحرارية، حيث يجب زيادة حوالي 500 سعر حراري يوميا أكثر من الحاجة اليومية، مما يؤدي إلى زيادة حوالي نصف كيلو جرام من الوزن في الأسبوع، حيث يمكن إضافة أغذية عالية السعرات الحرارية وغنية بالمغذيات إلى النظام الغذائي. ثانيا، إضافة أطعمة غنية بالمغذيات والسعرات الحرارية، حيث ينصح بإضافة الأطعمة الغنية بالعناصر الغذائية والسعرات الحرارية بشكل أكبر، مثل الخبز والخضروات النشوية وزيت الزيتون والمكسرات. ثالثا، إضافة المزيد من البروتين، حيث يمكن استبدال الماء بالحليب عند تحضير الحبوب الساخنة كالشوفان، وإضافة الفواكه المجففة والمكسرات إليها. رابعا، إضافة وجبات خفيفة بين الوجبات، حيث يفضل تناول الطعام كل 2 إلى 3 ساعات، وذلك بتناول وجبات خفيفة بين الوجبات الرئيسية، كتناول الزبادي الممزوج بالمكسرات مع زبدة الفول السوداني أو سندوتش زبدة اللوز مع العسل. خامسا، ممارسة الرياضة، حيث تساهم الرياضة بالعادة على إنقاص الوزن، ولكن يمكن زيادة الوزن عن طريق زيادة الكتلة العضلية في الجسم، ويحدث ذلك عن طريق ممارسة تدريبات القوة كرفع الأثقال أو ممارسة اليوجا، بحيث يساهمان في زيادة وزن الجسم. سادسا، القيام بتناول الطعام بعد ممارسة الرياضة للاستفادة من الطعام واكتساب الوزن بطريقة صحية. سابعا، تناول الحليب كامل الدسم، وذلك لأهميته في مساعدة الجسم على تخزين السعرات الحرارية، وهو عامل مهم ومساعد في امتصاص الجسم للغذاء. ثامنا، تناول الحبوب والمكسرات كالبندق والصنوبر واللوز والبطيخ والكوسة والقرع، فهذه الأغذية تعتبر غنية بالمعادن والدهون وكذلك الألياف، وهي تزود الجسم بالعديد من السعرات الحرارية. وأخيرا، القيام بتحديد مواعيد لتناول الطعام، حيث يساعد ذلك في معالجة مشكلة النحافة لدى النساء المرضعات بشكل كبير. والآن نأتي إلى بعض الأطعمة الجيدة للمرضعة. أولا، الأطعمة الغنية بالبروتين، حيث يعد البروتين مصدرا غذائيا ضروريا لإنتاج حليب الأم، حيث ينتقل عبر الحليب من الأم إلى الطفل لتغذيته ودعم نموه. لذا تحتاج المرضع إلى 25 جرام إضافي من البروتين يوميا. ومن المصادر الجيدة للبروتين اللحم والبيض والفول والعدس والمكسرات. ثانيا، حبوب السمسم، حيث تساعد حبوب السمسم على زيادة إدرار الحليب، وتعد من المصادر الغنية بالكالسيوم، ويعتبر تناول الكالسيوم أمرا مهما بشكل خاص أثناء الحمل والرضاعة الطبيعية لصحة عظام المرأة والطفل، إذ توفر 3 ملاعق كبيرة من حبوب السمسم أكثر من 25% من الكمية الموصى بها من الكالسيوم. ثالثا، الخضروات الورقية، حيث تساعد الخضروات الورقية على تشجيع الرضاعة الطبيعية، مثل البنجر والكرنب والبقدونس والسبانخ. وتحتوي أيضا الخضروات الورقية على فوائد عديدة للأم والطفل، بالإضافة إلى أنها تساعد على منع نقص المغذيات الشائعة أثناء الحمل، مثل نقص المغنيسيوم وفيتامين B6 وحمض الفوليك والكالسيوم، حيث تتواجد هذه الفيتامينات والمعادن
بكميات متفاوتة في الخضروات الورقية. رابعا، بذور الشمر، حيث تساعد بذور الشمر على زيادة إدرار حليب الأم، كما يستخدم لتخفيف الغازات والنفخ، حيث أظهرت الدراسات أن تناول الشمر أثناء الرضاعة الطبيعية يزيد من حجم الحليب والدهون ويساعد على زيادة الوزن للطفل. خامسا، تناول شوربة الشوفان المكونة من صدور الدجاج والفطر والزبدة والكريمة، لما تحتوي هذه الوجبة على سعرات حرارية عالية، وكذلك لوجود العديد من الفيتامينات والمعادن المفيدة للجسم. سادسا، تناول عبجة البيض ومكوناتها هي البصل والبطاطا المهروسة والبقدونس والجبن. سابعا، الإكثار من تناول الفواكه الغنية بالمعادن مثل الأفوكادو والبرتقال. والآن نأتي إلى بعض الأطعمة والمشروبات التي يجب على الأم المرضعة تجنبها. أولا، الكحول، حيث يعد شرب الكحول أمرا غير آمن حتى ولو كان بنسبة قليلة، فيجب على المرضعة تجنب إرضاع الطفل بعد شرب الكحول. ثانيا، الكافيين، حيث يجب تجنب شرب أكثر من 3 أكواب في اليوم من المشروبات التي تحتوي على الكافيين، حيث يمكن أن يقلق الطفل ويؤرقه. وأخيرا، السمك، حيث تحتوي معظم المأكولات البحرية على الزئبق أو غيرها من الملوثات، ويشكل التعرض للكميات المفرطة من الزئبق من خلال حليب الأم خطرا على الجهاز العصبي عند الطفل، لذا يجب تجنب الأسماك التي تحتوي على الزئبق لحماية الطفل. والآن نأتي إلى بعض المكملات الغذائية التي تفيد الأم المرضعة، ونبدأ أولا بالفيتامينات المتعددة، حيث يمكن أن تفتقر بعض النساء إلى العناصر الغذائية الرئيسية بعد الحمل، وقد يكون هذا بسبب الغثيان أو كره الطعام، لذا يفضل أن تتناول المرضعة الفيتامينات المتعددة. ثانيا، فيتامين د، حيث يحتوي حليب الأم على كميات قليلة من فيتامين د، خاصة عندما يكون التعرض لأشعة الشمس محدود، لذا يجب أن تتناول المرضع فيتامين د، حيث أن النساء التي تتناول كميات كبيرة من فيتامين د، أي أكثر من 6000 وحدة دولية يوميا، تقوم بتزويد أطفالها بكميات كافية من فيتامين د عن طريق حليب الأم. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.